يمكننا برنامج باوربوينت من إضافة ملفات الصوت والفيديو إلى شرائح العرض بسهولة. فلإضافة ملف صوت إلى الشريحة الحالية نفتح القائمة المثلى Insert ومنها القائمة الفرعية Movies and Sounds ونختار الأمر Sound from File، ومن المربع الحواري Sound from File نقوم باختيار ملف الصوت الذي نريده ثم نضغط Open، فيتم إضافة الرمز الخاص بإدراج ملف صوت داخل الشريحة، وتظهر رسالة تخبرنا بأنه إذا أردنا تشغيل ملف الصوت تلقائيا عند بداية عرض الشريحة نضغط المفتاح Yes. أما إذا أردنا تشغيل ملف الصوت عند الضغط عليه بالمؤشر فقط نضغط No، فنختار المفتاح No لتشغيل ملف الصوت بواسطة الضغط على رمز ملف الصوت. ويمكننا تغيير أبعاد هذا الرمز بالضغط على أحد نقاط التحكم في الأبعاد الموجودة حوله، كما يمكننا تغيير موضع هذا الرمز بالضغط مع السحب إلى الموضع الذي نريد. ولتشغيل ملف الصوت داخل طريقة العرض الحالية وهي Normal View نضغط بالمؤشر ضغطا مزدوجا على رمز ملف الصوت فيتم تشغيله. ويمكننا إضافة ملفات الفيديو إلى الشريحة بنفس الطريقة، وذلك بفتح القائمة المثلى Insert ومن القائمة الفرعية Movies and Sounds نرى أنه يمكننا إضافة ملف فيديو من ملف عن طريق اختيار Movie from File، أو إضافة ملف فيديو من خلال الكليب Organizer عن طريق اختيار Movie from Clip Organizer، فنختار Movie from File ونختار الملف ثم نضغط OK، فيتم إضافة ملف الفيديو إلى الشريحة، وتظهر نفس الرسالة السابقة التي ظهرت عند إضافة ملف الصوت إلى الشريحة، فنختار Yes لتشغيل هذا الملف تلقائيا عند عرض هذه الشريحة. ويمكننا تغيير أبعاد وموضع هذا الملف داخل الشريحة كما نشاء. ولإدراج ملف فيديو من الكليب Organizer نقوم أولا بالانتقال إلى الشريحة التالية، ثم نفتح القائمة المثلى Insert ونختار Movie from Clip Organizer من القائمة الفرعية Movies and Sounds، ومن هذه اللوحة نقوم باختيار ملف الفيديو من الجزء Result، فيتم إدراج الملف داخل الشريحة. والآن نختار No لإغلاق هذه الرسالة. ولتشغيل الملف من خلال طريقة العرض الحالية نضغط بالمؤشر ضغطا مزدوجا على هذا الملف